أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدًا عبده ورسوله. رضيت بالله ربًا، رضيت بالله ربًا، رضيت بالله ربًا، وبمحمد رسولا، وبمحمد رسولا، وبمحمد رسولا، وبالإسلام دينا، وبالإسلام دينا، وبالإسلام دينا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدًا عبده ورسوله. رضيت بالله ربًا، رضيت بالله ربًا، رضيت بالله ربًا، وبمحمد رسولا، وبمحمد رسولا، وبمحمد رسولا، وبالإسلام دينا، وبالإسلام دينا، وبالإسلام دينا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدًا عبده ورسوله. رضيت بالله ربًا، رضيت بالله ربًا، رضيت بالله ربًا، وبمحمد رسولا، وبمحمد رسولا، وبمحمد رسولا، وبالإسلام دينا، وبالإسلام دينا، وبالإسلام دينا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدًا عبده ورسوله. رضيت بالله ربًا، رضيت بالله ربًا، رضيت بالله ربًا، وبمحمد رسولا، وبمحمد رسولا، وبمحمد رسولا، وبالإسلام دينا، وبالإسلام دينا، وبالإسلام دينا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدًا عبده ورسوله. رضيت بالله ربًا، رضيت بالله ربًا، رضيت بالله ربًا، وبمحمد رسولا، وبمحمد رسولا، وبمحمد رسولا، وبالإسلام دينا، وبالإسلام دينا، وبالإسلام دينا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن
محمدا عبده ورسوله رضيت بالله ربا رضيت بالله ربا رضيت بالله ربا وبمحمد رسولا وبمحمد رسولا وبمحمد رسولا وبالإسلام دينا وبالإسلام دينا وبالإسلام دينا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله رضيت بالله ربا رضيت بالله ربا رضيت بالله ربا وبمحمد رسولا وبمحمد رسولا وبمحمد رسولا وبالإسلام دينا وبالإسلام دينا، وبالإسلام دينا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله. رضيت بالله ربا رضيت بالله ربا رضيت بالله ربا وبمحمد رسولا وبمحمد رسولا وبمحمد رسولا وبالإسلام دينا وبالإسلام دينا وبالإسلام دينا.